السلام عليكم، هلا والله شباب. شلون تستخدم كوبونات او قسائم التخفيضات اللي هي تجيك على تطبيق بلي؟ تدخل على التخفيضات والجوائز. شلون؟ اول شي، ثواني، هذه الواجهة، تدخل على التاكسي، تجي على هذه اللي على اليسار، على شي تدخل عليها، تجي هنا التخفيضات والجوائز، عندك المكافآت. هذا الكوبون اللي قدامكم، اضغط على نسخ، النسخ حاليا تطلع من عنده. خلصنا، تحدد موقعك، تأكيد نقطة الانطلاق. فرضا نريد نروح لهنا، شوف شد الكروة، الكروة اللي هي 3.25، 3000.25. تجي هنا تنطي هذا الرمز، تلقاه هو، انت بس تنسخه تلقائيا راح تلقاه.